ايش قولك اليوم في الفضيحه اللي صارت في الدربي؟ بونتو يتنحى من الشبكه. بونتو هذاك فهمتني الاربيط الطحال فهمتني، ولو كان فهمتني هذاك يجي قدامي من ياكل امه خذا فلوس مانيش نقزكم وبتلوا نيك نطلعوا الكنار نقص له ساقيه باش ما عرفش يشد ربيط الا الزب شويه فيه يا صالح. والجواريت فهمتني نتاع الطراجي زاد موبنا فهمتني، و لعبة فهمتي لعبة في الاسرب كل لعبة الكلوب لعبة العصابة عند الحق يا ودي اربيد ما يعطيك حتى كفران جاي تو حق نهارين متعادلين يدز فيهم دزين يعطي فيهم في كفرونات عاد زويد يعطي فيها مريت هو لا تماس فهمتني فضيحة تماس عطاها ركني فضيحة تو ربيت له حاطين له بونتو يتنحى من الشبكة فضيحة طحان مش راجل ربيت له والكل في كل تراجي فهمتني فيها زاد مبنى طحان تخروا لي فيه انا اللي كم عادي زكم على الانترنت واللي كم امك المال على ربيت المليك لكم كان شدك نقول زكم قباحه وعادي على الانترنت وبراني كمك قاح ما عنده ما يعمل راني نسكن في السدرية المليك لكم اجل هنا اجل هنا وجيب معك الزين نزك امك يبوني على ربيت طحان حق راك خرجت تعادل نزك امك برا لكم قطع وخليها فاس فيها لكم عادة على الانترنت تدخلوا لي فيه ما كان شد هكا كان شد الميبول هذاك معلول هكا قواد اللي قود فهمتني بالجزائري وقود توا طحان حتى في الامارات يا ودي اصلهم ديما كيكا هم انتم زكمكم فهمتني طحانة فهمتني ما كانش رجال فهمتني والربيط لذايا معاكم بوك وبوزكمكم الكل على بعضكم معلول وبرا لكمك القحب مش واحد طحان يبول تخرى فيه برا ليك والله فضيحة اليوم الساعة عمري ما ريت قد ما تفرجت في كورة عمري ما ريت ما تعطونيش حتى كفران لكمكم ريت وزوز ورق حمر ويدز ويعطيهم في كفرون يتعد سويت وحال حليلة ريت الربيت المتاع ليه عالم اخي ريت لوروب وحدها فهمتني الاخر موها فهمتني طاح ما عطاهش ضربة جزاء هاك السسم بو سنين هذاك سواريز سواريز بدا يموه منه منا دلول البارح تفرجت فيها في نهارها منهم فوزي او كاخو منير اللي يخدم بالبلدي جاب ولده جا غاديك ضربت على كتفه قلت له اسكت هو باش ندزوكم الثاني ويعمل لكم شربة حولهم بوم برا لكم جا في الاخر بالكا زاد من دقيقتين ولا درا قداش فهمتني وفيها وفيس هكا باش نقعد انا نكسر في راسي مع واحد درمليين صفيقسي ربيت ايه قروي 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 طحان مكشخ قروي نياك ومكشخ ولا قروي طحان مكشخ ماخو جعاي ماخو فلوس انتي الربيت باز انا نايك شوفه على زكمك على الفيسبوكات ولا تتخروني فيه عندهم ما يعملوك سدرين منيك لكمك اجل سدرين غادي منيك لكمك يا صالح اسمه صادق السالمي زين الصدفي زين الصدفي ما فهمتني نيك انا نكت لهم وزين صدفي اللي مات من نيك لكم كيجا حممتهم ونيك لكم برا نيكم كم القح ما قعدش نكسر في راسي هذاك هذاك فهمت البونتو صحيح حق ريت خرجت حق خرجت هذاكم فهمت الربيت خرجت تعادل عليها مش تعادل صالح احنا اثنين بواحد رابحين عليه خلي فاهم تلاقي يا ودي احنا اثنين بواحد رابحين هي تعادل ايش تحب تقول لهم اخر كلمة اخر كلمة هاي اخر كلمة صالح هاي برا صالح اخر كلمة يلا ربيت الفيعود خرجها في عود خرجها منين يا طحان خرجت لنا زوز فهمتني وما زلتش فهمتني حتى أربع دقائق حتى خمس دقائق فهمتني موهو عليا في واحد سبوا صالح برجوا لي ما نزك أمك القحبة وبرا لي أمك جبت هالراحة تخرني فيه آخر مكالمة فيها على نزك أمك